الحملة اللي ضد الخمور والتدخين والمخدرات اللي عاملينها في المعاهد؟ لا، ما وصلتناش حتى لتو، ما وصلنا حتى شيء. سمعت بها انت؟ لا. وصلت لنا، ويعني فما برشا عباد في المنزه six قاعدة ت consommer وفما برشا شراب كاو. جاونا قالوا لنا مش تعديوا شطر الليسيات تحليل واحد. الشباب الكل يتكيفوا المخدرات، كيف يعملوا تحليل في الليسيات؟ الى حيوت متكيفه يلقاوهم. العباد الكل يتكيف الزاد هذه، البنات اكثر من الولاد. وبير عاد هذيك على الاخر البير، اما ليه زاد سيبوها انا بالله، سيبوها انا، راه الشباب مقهور. الشطر دي مطيش في الحبس 14 سنة 15 سنة، نسيتي مطيشه في الحبس يا عزت. عملونا هذه قرار باهي دي ب quantité هذه، مثال يتشدوا واحد على ورقة وعلى تعديوها عام. انت تتكيف؟ تكيف شنو؟ تتكيف دخان عادي بقى. دخان عادي نتكيف. هاي نتكيف. والمخدرات؟ مخدرات ما نتكيفيش، ما كان يسيبوها نتكيف. علاش تلميذ يوصل يدخل لل classe وهو شارب؟ والله تشوف عنده مشاكل عائلية، حاجات هكايا، هذاك عليه. تشوف يعني ما نعرفش انا، فما برشا مثال تلقاهم خلطه خايبة، حاجات هكايا. علاش تشرب؟ والله ما نعرف، ناس كي هيك نحب نشيخ. يجي تلميذ يدخل شارب لل classe. عادي جد، مادام prof تدخل شارب لل classe. ما نحبش المخدرات. والشرب؟ الشرب ما نحبوش.